مدينة عامرة بالبيوت والبساتين انقلبت رأسا على عقب في لحظة واحدة، وأمطر الله عليها حجارة محرقة متتابعة. فما الذي فعله أهلها حتى استحقوا هذا العذاب الأليم؟ إنها قصة نبي الله لوط عليه السلام وقومه. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة قصص الأنبياء من قناة نور السيرة. بعد قصة إبراهيم الخليل نعيش اليوم قصة ابن أخيه نبي الله لوط عليه السلام، الذي أرسل إلى قوم ابتدعوا في العلاقات ما لم يكن معروفا في سبقتهم. كان لوط عليه السلام ابن أخي إبراهيم الخليل، آمن به منذ بداية دعوته، وهاجر معه من أرض العراق إلى بلاد الشام. ثم اختار الله لوطا نبيا وأرسله إلى أهل قرى عامرة قرب البحر الميت، عرفت فيما بعد بالمؤتفكات. كانت قرى قوم لوط خصبة تقع على طريق القوافل التجارية، وأهلها في نعمة ورخاء، غير أنهم أعرضوا عن شكر ربهم وانغمسوا في فساد غريب لم يكن معروفا قبلهم. ابتدع رجال تلك القرى نوعا من العلاقات لم تعرفه البشرية في سابقة، معرضين عن الزواج الحلال الذي شرعه الله لعباده. وزاد طغيانهم، فكانوا يعترضون طريق المسافرين بالأذى ويجاهرون بفسادهم في مجالسهم من غير حياء. وقف لوط عليه السلام في قومه يدعوهم بالحكمة والرفق: يا قوم، اتقوا الله وارجعوا إلى الحلال الذي أباحه لكم، ولا تتجاوزوا حدوده التي رسمها لعباده. لكنهم استكبروا عن سماع كلامه، بل تجرأ زعماء القوم وهددوا لوطا وأهله بالطرد من ديارهم، لأنهم رفضوا الانغماس في فسادهم وأرادوا حياة بعيدة عنه. فأدرك لوط أن قومه ماضون في طغيانهم لا يريدون صلاحا، فرفع لوط عليه السلام يديه إلى ربه في جوف الليل، يشكو إليه ضعفه أمام قوم مفسدين، ويسأله أن يعينه عليهم وأن ينجيه وأهله مما هم فيه من فساد وعناد. وذات مساء أقبل على ديار لوط ضيوف غرباء، شباب حسان الهيئة، لا يعرف لوط أنهم ملائكة في صورة رجال جاءوا لينزل بالقوم البلاء. رحب بهم لوط مضيفا، لكنه شعر بضيق شديد خوفا عليهم من سوء قومه. ما إن سمع القوم بقدوم الضيوف حتى أقبلوا مسرعين نحو بيت لوط يريدون بهم سوءا. فحاول لوط أن يردهم بكل ما يملك من حجة ورفق، وتمنى لو أن عنده من الأنصار والقوة ما يصد به هذا الطغيان، وضاقت نفسه بما هو فيه. عندها كشف الضيوف حقيقتهم للوط، أخبروه أنهم مبعوثون من عند ربهم، وأن هؤلاء القوم الظالمين لن ينالوا منه أذى بإذن الله تعالى. وبينما كان القوم يتدافعون عند الباب، أرسل الله عليهم نورا باهرا طمس أبصارهم فانصرفوا لا يبصرون. ثم أخبر الملائكة لوطا بأن عليه أن يغادر الديار بمن آمن معه من أهله في الجزء الأخير من الليل، وألا يتوقف أحد منهم للنظر وراءه. وأخبروه أن زوجته لن تكون معهم، فقد كانت تسر الكفر موافقة لقومها، وأن موعد هلاكهم الصبح. فخرج لوط عليه السلام بأهله في ظلمة الليل، يقودهم بعيدا عن ديار القوم، وقلبه معلق بأمر ربه. سار الجميع بثبات، غير أن امرأته تلكأت خلفهم متعلقة بقومها الهالكين. وحين اقترب الفجر وقد صار لوط وأهله على مسافة آمنة، اقترب موعد العذاب الذي حذرهم منه ملائكة ربه. فانقلبت تلك القرى رأسا على عقب في لحظة واحدة، بيوتها وأهلها بأمر من خالق كل شيء، فلم تغن عنهم قوتهم ولا كثرتهم شيئا. وأعقب ذلك الانقلاب وابل من الحجارة المحرقة، لم تنج منه تلك القرى الظالمة، فصارت في لحظات رمادا وركاما. وبقيت آثار تلك القرى إلى اليوم أرضا مالحة قاحلة على طريق ما زال الناس يمرون به، علامة باقية يعتبر بها المتأملون. في قصة لوط عليه السلام دروس عظيمة، أولها أن الله لا يعجزه شيء، وأن عقابه لا يتأخر عن قوم تجاوزوا حدوده مهما بلغت قوتهم. وثانيها أن القرابة لا تنفع من غير إيمان، فامرأة لوط هلكت مع قومها رغم صلتها به. ومنها أن الثبات على الحق يستحق الصبر،
ولو قل الأنصار فقد نجى الله لوطا ومن آمن معه وكانوا قلة قليلة. ولنبي الله لوط مع عمه إبراهيم قصص أخرى سنعود إليها. في الحلقة القادمة من قصص الأنبياء نعيش قصة نبي الله إسماعيل عليه السلام ابن إبراهيم ونبع زمزم وبناء الكعبة المشرفة. تابعونا لكل جديد، والسلام عليكم.